راه يدوان. تبارك الله راه فازوكا هادي. كضربها كتسافر للقمر، شوفوا بعينك ماشي بحال الكاميرا صراحة. هادشي راه واحد الديكور اللي ما شاء الله. Yes, call. Yeah, hi. Hi, hi. Hi. Hi, hi. Hi, có. الحوايج في فيتنام كيكونوا رخاص، بحال اللي دابا 40 K هي شي 11 12 درهم، كتقدى لك لبنتك حوايج نقيين زوينين صراحة. النواع 30 K اللي هي 10 دراهم، 10 دراهم سراول زوينين صراحة، جو الصيف جو البرد. المهم هنا الحوايج صراحة رخاص في فيتنام، 60 K. خيس الجاكيطات، خد ديك الجاكيطات مع راسك. هنتايا 50 K، يعني الأثمنة ما بين 15 10 دراهم، 15 20 درهم تاخد لك حوايج مع راسك. هنا فيتنام صراحة رخيصة من ناحية الحوايج، لأنه هنا تيصنعوا الحوايج بزاف، وكاع الماركات العالمية اديداس، نايك وغيرها راه كاينين هنا في فيتنام. يعني كتاخد ال original ثمن رخيص بزاف. هو انا غادي لهاد البلاصة هادي، هاد الشلال هذا GPS كيقول لي بانه راه هو كاين هنايا في التو، ولكن كنقلب ما بانش ليا. هاد GPS هذا داير بحال واحد صاحبي سعيد. سعيد واحد النهارات في اكادير الله يسمح ليك، كنا غادي نقضيو شي غرض انا والسعيد ومحمد وعبد اللطيف واقيلا، بغينا نمشيو نقضيو واحد الغرض. ايوا هو قلنا السعيد راه عرفت البلاصة فين كاينه، قلنا ليه واخا زين نتبعوك. هادشي حنا بقينا غاديين كنتمشاو موراه، المسافات الطويلة في اكادير. هادشي راه بقينا غاديين حتى قربنا نوصلو هواره. تيقول السعيد واش باقي في هذا الفعل ولا تاب؟ الله يسمح لك. وكان المهم غنتبعو حنا هاد GPS، غنتبعو راسنا نشوفو فين غادي نوصلو. بقاو طالعين مع الجبل. نسولو هاد الراجل هذا. Xin chào. This. الانترنت ثقيلة. Up. Okay, come on. B. B B. Grab. هادي هاد good for drink, good. Top. Home? No, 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 no. Home. Okay. هاد الماء هذا فكرني في واحد العين في البلاد. واه الماء بارد يا سلام. Rửa tay rửa mặt. Wash. Yo. Okay. قال لنا هذا الراجل هذا ولا هذا الدري هذا باقي خاصنا نطلعوا للفوق. يعني ال GPS لا علاقة. هما الفيتنام هنايا عزيز عليهم يكميو وهما كيسوقوا، يعني كيسوقوا كيكمي مع راسو عادي عندهم في الفيتنام. Queen, here? Du lịch cộng đồng thôi. Chào, ok, cảm ơn nha, cảm ơn. انا فيتناميين صراحة الله يعمر هذا، يعني من الشعوب اللطيفة. قال لنا نهبطو معاه هنايا ونشوفو. اولا باش نهبطو معاه هنا، هادشي راه كاينين بزاف ديال الطرقان وما عرفتش منين غندوز. يلا نمشيو نشوفو. وصلنا شي village. OK، ومن بعد voilà المساحة كي دايرة. اري اري على راحة. واه شي براد ديال اتاي هنايا، هلا وحق الرب، سبحان الله سبحان الله. ويلا كتبقى كتقول سبحان الله. شوف على منظر، ولا كتشوفو بعينك ماشي بحال الكاميرا صراحة. هادشي راه واحد الديكور اللي ما شاء الله. هادشي كامل روز، الروز الروز، ها هو الروز كاين، خصها غير غو. اللبن صراحة ما لقيتوش هنا في فيتنام، ما عرفتش صراحة، مازال ما طحت على اللبن. ها ناري على جو، على منظر. لا فيتنام صراحة جامع لك كلشي، رخيصة، الناس اللي عمرها دار، آمنة، طبيعة، يعني جامع لك الجزر، خضورية، الشلالات، البحورة، جامع لك كلشي في دولة وحدة. واو. ولكن دابا فين غادي؟ الشلال فين كاين؟ ما عرفتش. هنا كاينين بزاف ديال ال homestays صراحة اللي غتجلس فيهم دوز فيهم الليلة. شي مرة غنجربهم، كيبان داكشي واعر صراحة. كتعيش مع الدجاج. يا سلام صراحة بلاصة واعرة بزاف. كاين بزاف ديال ال homestays هنايا، كيبان داكشي نقي. ولكن فين هو الشلال الله اعلم، ما عرفتش اخويا. ال GPS ما كينفعش في هاد الحالة دابا، خصنا نسولو شي واحد، نسولو شي واحد. Xin chào. Xin chào. Xin chào. Hello. OK نشوفو شي حاجة ناخدوها هنايا. Xin chào. Red Bull. هادشي كامل ما عندنا ما نديرو به صراحة. Nước nước. Nước gì ạ? Nước. Không? Không? Nước gì? Nước. Nước trắng à? Water. Water, yes. Do you have water? Dạ. Do you have water? Cái này hả? Nước. Cái này hả? Water, yes, có. Dạ, hai. Hai, hai, hai. Hai à? Đúng rồi. Hai. Hai, có. Bao nhiêu? 10.000. 10. QR. Chọn. Đồng. Xong à? Xong rồi, cắt xong. Cắt xong mới làm xong. Đường đi ăn cơm á. Đúng rồi. Thế nó mà. Đây. Đây. Đi thẳng vào. 4. Đi thẳng cái đường này. 4 cây. 4 cây. 4 cây nữa. Ok, come on nha. Bye bye. هاد اللعيبة هادي معروفة عندهم هنا في فيتنام، بحال السبسي كتلقاها تبارك الله. Thuốc lá، thuốc lá، thuốc lá، thuốc lá. Đúng rồi đấy. Nice. هذا هو السبسي عندهم، بحال قلتي السبسي معروف هنا في فيتنام، الا بغى يعرض عليك شي واحد كيعطيك هادي. Đây là đút vào. Đây. يا كيبيعوا هاد اللعيبة هادي، كديرها هنايا كتبوق مع راسك. معروفة عندهم هنا هاد اللعيبة هادي الصراحة. Lấy cái nào? Yeah, I know. Cái này là đút vào đây. Yeah. Yeah. Xong rồi mới bị nó tràn vào cái hít luôn. تبارك الله، راه فازوكا هادي. كتضربها كتسافر للقمر. Nice. Tốt. Cảm ơn nha. Rồi, Cảm ơn. rồi. Bye bye. Cảm ơn. Bye bye. هاي. هذيك اللعيبة معروفة عندهم، شي واحد بغى يعرض عليك مثلا كيعطيك هذيك، يعني من ال hospitality ديالهم. هاي. قال لك 4 كيلومتر تقريبا هنايا، يعني الطريق الصحيح. سير الله. اي تاع الليل كترقى الدجاجة هادي. واو، دوز هنا واحد يومين ولا 3 ايام سير تولي جديد تاني. Okay، homestays هنا على الجهة كتلقاهم رخاص هنايا، لوطيلات وكلشي رخيص هنا صراحة. غتعيش الرفاهية بأثمنة صراحة زوينة بزاف، وال service عندهم واعر. الزرع كما مشيتي موسم ديالو هذا. واحد الفروج اجي لينا. واش نطلعو ولا نهبطو؟ والله ما عرفنا الناس. سير الله، شي تكون عندك شي دار بحال هنا هنايا، مزرعة ديالك، مزرعة سعيدة، غتعيش الحياة. طلعوا مع الجبل تاني. تبارك الله على طلعة كي دايرة. واه على بريد كيضرب، يا سلام. صراحة أنا غير غادي ما عرفتش الطريق الصحيحة هي هادي ولا لا. واه المهم l'essence راه كاين، هذا هو المهم. مزيان. بارك الله، غابة يا صاحبي. نعم. الشجرة فين نايضة. واه واحد البريد كيضرب. تبارك الله القاموس هنا موجود عندهم، تبارك الله عندهم بزاف. ما شاء الله. كملوا الطريق ديالنا. الرحلة ديالنا مستمرة في البحث عن الشلال، باقي مازال ما وصلنا. Trà, bia.